السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله في صحه جيده وفي ظروف جيده وما خاصكم حتى شي خير يا ربي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مهماتي وخواتاتي، فيديو جديد وروتين جديد وطاقه ايجابيه جديده. نتمنى من صدر ربي الحبيب هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، وخا كله تحفيز وكله طاقه ايجابيه، يعني وفيه شويه ديال الافكار وشهيوات وهي غاده. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا ان شاء الله تقبلوا عليه. كيف شفتوا هنايا بديت معكم من الصباح البنات. هنا غنصاوب الحريشه، شحال هذه ما شاركت معكم يا اختي الحريشه. المهم راه تنديرها، راه ماشي ما تنديرهاش، غير هو صافي حيت دائما كنديرها معكم ما كنصورهاش. ولكن دابا انا ماشي باش نقول لكم شنو كندير فيها، غير كتحفيز، كنحفزكم وصافي. اللي كتعكز على الفطور تنوض بقى تصاوب الفطير ديالها. والله اختي راه ملي كتنوضي تصاوبي داك الفطير ديالك، كتصاوبي شي حاجه يعني اللي سخونه وهذا، راه بنادم تيفطر مزيان وتيكون يعني كيكون كله طاقه وحيويه بالنهار الصراحه. يعني انا بعدا بالنسبه لي راني كنقولها لكم 100 مره خصني ضروري نفطر عاد باش غادي نوض نقضي شغالاتي. راكم عارفين اللي كيدير الانسولين خصو ضروري يفطر في الصباح يعني المهم انا بعدا عندي الوجبه المهمه هي الصباح. مازال الغدا واخا كنعطلو، خاصني الغدا ما خصنيش نعطلو على وديت الدواء وداكشي، ولكن ما عنديش المشكل في الغدا، غير الفطور بعدا نكون يا اختي خصني نفطر ونوض بكانتي. ايوا صافي اختي. المهم هنا نتصاوبت لهم واحد الحريشه. انا كما القاعده راكم عارفين اش كندير في الحريشه ديالي، يعني سميده على حسب. المهم انا تما راه فايته واحد شويه، المهم فايته شويه نص كيلو بحال تقولوا نص كيلو، زيد عليه واحد كويس هكاك ولا نص كاس ديال السميده، عاود نقولوا بحال ديك 600 غرام بحال هكاك. صافي كندير شويه ديال الزبده وشويه ديال الزيت باش كنبسبس، وكندير واحد الخماره وشويه المليحه، هادشي اللي كندير اختي. وما كنديرش سنيده، اللي بغات دير معلقه العسل ولا سنيده باش تحمر لها ديك الحريشه ديرها، انا ما كنديرهاش. هادشي بالنسبه للاخوات اللي يلاه بادين في الحياه وبادين يلاه بادين كيتعلموا. ايوا صافي اختي. وكنخلط بالمياه شويه، دابا راه ولا كيبرد شويه الحال، كندير ليه غير واحد شويه ديال الماء سخون، غير كنهرس ديك البروديه وصافي. وكنخلط غير بالصبيعات. الحريشه راه ما كتبغيش تعجن البنات، ما تبقاوش تعجنوا، ما تعجنوش الحرشه باش كتبقى ديك الحرشه مرمله كما تنقولوا. علاش حنا كنبسبسوها وداك الشيء باش يعني ما تلصقش وما تعجنش، تكون المهم ما عرفتش نقول لكم فرته هادشي اللي نقول لكم، ما تكونش معجنه بحال الخبز. صافي. المهم راكم شفتوا ديك المقيله ديالي كندهنها بالزبده وكنرش عليها من شويه ديك السميده اللي كنشيط، وكنقرصها وكندير لها واحد التقيبه في الوسط باش ما تنفخش ليا الحرشه. وهكاك ملي كنوصل الحرشه كنوصلها حتى للحرف، حتى القنت ديال المقله كتبدا تنفخ ليا، لحقاش كنسد لها الجنيبات ملي غادي تنفس. وصافي كنبقى ندك هكا بشي معلقه ولا موس وكتفش. وهنايا كان نيت خرج راجلي باش جاب لينا الحليب، عاد جابو. راكم عارفين حنايا الحرشه كنرافقوا ليها القهوه من غير في العشيه. اللي درتها في العشيه ما تنبغيش ندير لهم القهوه باش ما يطرش ليهم اختي النعاس. انا عندي راه كلشي عزيز عليه القهوه، راه لا بنتي لا ولادي خاص غير يشوفوها، واخا تكون كحله يبغيو يشربوها ما عندهمش المشكل. ايوا ما كنبغيش نعطيها لهم في العشيه، وحتى الصراحه في الصباح ما كنبغيش نعطيهم. كنعطيهم يا اما كندير لهم الحليب بالشوكولاط، ولا الا ما كانش داك الشوكولاته ديال الحليب كندير لهم غير الحليب بوحديته وصافي. هادشي في حالتي اللي ما درناش اتاي، اما ملي كنديروا اتاي راه كنعطيهم اتاي. المهم انا شتو راه صافي حطيت الحليب كيفيض، درت القهوه في هاد العصاره هادي وصافي اختي. والحرشه راه صافي بدات تما، راه بدات كطيب. هنا البنات هانتوما راه كتشوفوا كيف كندير ليها. كنجيب ديك الصينيه كنبقى نزل عليها شي شويه لحقاش كدير دوك الفقاعات الفوق، وكنبرك وكنحط ديك الصينيه وكنبقى نبرك عليها باش كنحاول نواطي ديك الحرشه وصافي. وكنقلبها وكنردها فوق العافيه. صافي اختي حريشتي ساهله ماهله دغيا كتوجد، ما كاين لا تضييع الوقت لا والو ما كاين لا صوب حريشه صغيره ولا صافي حرشه كبيره وكنقسمها لهم ونحطها لهم. ايوا اختي هادشي اللي عطل الله. صافي هنا كي شفتوا حطيت لهم واحد شويه القرص. حطيت المهم حطينا داكشي اللي قسم الله، اللي بغى الجبنه اللي بغى الشوكولاته اللي بغى الزبده والعسل، كل واحد شنو خاصو. وصافي اختي الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ومن بعد اختي غادي نرجع اختي لكوزينتي باش غادي نبدا عاوتاني الشقه.
هنا البنات شوفوا البوطه حالتها حاله. الصراحه توسخات ليا تما، راه كنزل عليها القهوه. دلعت عليها القهوه صافي، خليت جلست حتى نيت يعني تنبغي نغسل البوطه نيت ونغسلها نيت مزيان. هنا راه كنرش هذاك البرودوي اللي كنت شريت داك النهار. الصراحه هذه اول تجربه عنده، جربته داك النهار في الطواليط حاشاكم، فاش قلت لكم راني درتو على ديك البلاصه اللي كانت مصديه، وصراحه حيد لي داك الصدى اللي في الطواليط. ودابا اول تجربه غادي نديرو للبوطه، وصراحه عجبتني النتيجه ديالو. راه دابا نشارك معكم. شوفوا دوك المجامر ديال البوطه، ها نتوما شوفوا كيف دايرين. عرفتي راه ولاو يعني تلصق فيهم داك المهم داكشي ديال الطياب وداكشي لصق فيهم بزاف نيت. انا تعمدت نخلي باش نجرب البرودوي، ما نكذبش عليكم، قلت نشوف واش بصح نيت يعني واش كيحيد ولا والو. وصراحه يعني جاني زوين وحسن من هذاك اللي كنت دايره في الاول. وحتى داك اسبيروكس هو البنات راه زوين، غير انا ما كنلقاش ملي كنبغي ناخذ التقديه ديال الشهر ما كنلقاش. وفين ما كنمشي للبيم سبحان الله كنرد بالي معاه باش نشوف واش لقاه، ما يعني ما تيكونش ما كنعرفش الوقيته فاش كيكون وداكشي، واخا داكشي ما كنردش البال زعما اليوتيوب باش نشوف فوقاش كيجي داك البرودوي. ايوا اختي هادشي اللي عطا الله. وهذا منين شفتو كان كيشهرو راني مشيت خديته، وصراحه النتيجه ديالو زوينه. راه هانتوما غنشارك معكم دابا، غادي نوريكم كيف. هانتوما راه كندير لكم بصبعي زعما اللايك راه زوين. راه عرفتي ما بقاش عندي داك الجيكس الحر داك ديال السلك، يعني راكم عارفين هو باش كنبقى نحيد ما بقاش عندي، ودرت لنا غير داك الجيكس رطب. عرفتي راه دغيا غير كنحط صافي دغيا نيت كيمشي داك الوسخ. وغادي نوري لكم داك هذا الكبير هذا غادي ندير غير بصبعي، وغادي تحيد هذاك دوك الدهون ودوك الاوساخ غادي تحيدو غير بالصبيع ديالي. ها نتوما راه غادي هنايا غادي نقص شويه السرعه في هاد اللقطه هادي باش نبين لكم شنو كاين. شوف انا دابا غادي ندير غير الصبع ديالي، شوفوا دابا هنا غير الصبع ديالي مشى. ها نتوما شتي. صراحه نتيجه زويونه. المهم انا عجبني الصراحه، وماشي كندير ليه الاشاره ولا شي حاجه. انا كيف كنقول لكم دائما كنقلب غير على الحاجه اللي يعني اللي كتريحني واللي كتسوالمني في شقايه وفي ماكلتي وفي كل شيء، وعلى حسب ميزانيتي. صافي اختي. المهم هنا راني دوزت لهم كاملين داك الجيكس رطب، وغندير لهم الحلفه ونديرهم في الشرجم باش يلاه ينشفوا. راكم عارفين هاد المجمرات كيخصهم ينشفوا يعني دغيا، وداكشي على وديت باش نبقى عاوتاني ما نطيب نلقاو ناشفين فاش نبغي نطيب ليهم الماكله. صافي هنا راه غنحطهم نيت في الشرجم باش غيتشمشوا مزيان. وهنا نتوما كيف كتشوفوا البوطه ولات يعني كلها ارتبط. غادي نقيها مزيان البنات، يعني غنفركها وصافي. غادي ندوز حتى على دوك القراعيط العطريه وعلى دوك ديال اتاي السكر وعلى ديك القرعه ديك ديال الزيت. المهم داكشي كامل غادي نضرب عليه بواحد المسيحه، يعني غنفرك ديك الدنيا نقيها وغنغسل البوطاجي وغندوز على الكوزينه كامله. يعني ضروري يعني هذا الروتين هذا كنديرو دائما باش دائما تلقاي هذا كيبقاو دوك الحويجات ديالك شويه نقايين. الا بقينا كنميكو عليهم البنات راكم عارفين كيتعلقوا مع جايين جهه الطياب، راه دغيا داكشي كيتعلق ضروري. المهم يدينا فيهم ولو كاع ما نمسحهمش كل نهار، يعني نديرو نهار ايه ونهار لا باش ما نبقاوش نوحلو في الشقه صافي ملي نكونوا باغيين نخملوا داكشي. واخا المهم راه ملي كتنوضي تخملي راه كتعاودي تغسلي كلشي من جديد، غير المهم كتعاوني شويه باش داكشي ما يبقاش لاصق فيهم وما يبقاوش معلكين. ايوا صافي. المهم البنات هانتوما عاوتاني مع الروتين. وهنايا نيت في نفس الوقت غادي نرجع للتعاليق ديال الاخوات عاوتاني. واحد الاخت بعدا كانت سولتني على الشوفو، قالت لي باش تنصحيني يا اختي. شوفي اختي انا واخده جانكير صراحه زوين مزيان، واخا هو غالي شي شويه، ولكن اللهم تاخدي اختي حاجه غاليه ومزيانه ولا تاخدي شي حاجه لا رخيصه وتسقي كل خطره شاريه. شوفوا فهمتي اختي، يعني الماركه ديال جانكير والله الا زوينه البنات بالنسبه لي ما زعما اللي ما واخداش. اما بالنسبه للاخوات اللي واخدينه راه غيكونوا عارفين يعني كيفاش داير. هو اللي واخده انا اختي. كان عندي واحد عادي صراحه وكنا ديما كنلقاو فيه المشاكل. صراحه كان غادي قلت لنا ماشي خطره ماشي جوج وديما كنديوه للمعلم ديما خاسر. صافي من بعد اختي يعني صافي زيرنا واحد شويه وشرينا اختي داك هذاك الجانكير، والحمد لله الحمد لله صراحه لحد الان راه باقي مزيان. دابا راه عنده شنو نقول لكم، راه يمكن عنده شي 5 سنين دابا يا البنات على ما اظن شي 5 سنين. الحاجه شوفي تاخدي حاجه زوينه ما تندميش عليها، يعني واخا كيكون شويه ديال الثمن زايد ولكن ما غتندميش عليه. نصيحه لوجه الله. والمهم البنات راه غادي يقولوا لك شنو كاين. وبالنسبه للاخوات اللي كانوا نصحوني على البونج ديال الفرشي قالوا لي
الحفة الفرشي قالوا لي ما تاخديهمش. لا لا يخطيكم، بارك الله فيكم، شكرا لكم على النصائح ديالكم. يعني مزيان من كتبتوا لي بحال هكاك، منها حتى اللي ما كانتش عارفه يعني تعرف شنو كاين. بزاف الاخوات كيقولوا لي ما نصحوكش به، راه شريناه. بحال واحد الاخت كانت قالت لي شريت، قالت لك يمكن شي 4 طاحوا عليها يمكن بشي، المهم شي 1000 درهم بحال هكا. قالت لك ما كملوش ليا العام صافي تهرسوا كاملين ورميتهم. قال لك كيتهرس، وبزاف الاخوات كتبوا لي كيتهرس. راكم عارفين الفرشي راه دغيا. المهم الا كثري مع اللي عندها الوليدات راه ما يصبروش ليها. بالنسبه لي انا وليداتي راه ملي كنوقف البونج راه تيمشيو للبونج كيبقاو يديروا لي اللي قالك بحال الزليقه، بداو يزلقوا. وتخيلوا دابا انا منين نجيب هذاك ديال الفرشي غير نحطها مني تيتقردوا في البلاصه. والله البنات يا اختي اللهم خصنا شي حاجه صحيحه مع وليداتنا. وداكشي اللي غنديرها البنات، غادي الحمد يعني غادي قلت لكم الحمد لله الحمد لله على كل حال. غادي نزير شويه باش ان شاء الله ناخذ البونج مزيان. انا نيت باغا ناخذ البونج مزيان، داكشي باش صابره هاد المده كامله. شوفوا دابا انا في الطبع ديالي البنات، انتما كتشوفوا في داري يعني ما عنديش شي اتات وما عنديش شي حوايج اللي غنقول لكم راه عندي كلشي على قد الحال. المهم ومن نهار كنبغي نبدل البنات شي حاجه كنصبر على راسي، كنبقى نقول منين ناخذ حاجه زوينه واخا تكون زايده في الثمن. المهم نجلس نصبر مده نقول حتى نجمع ليها على خاطري وناخذ حاجه زوينه وما نتسرعش ونمشي ناخذ شي حاجه يعني كنعرفها ما غاديش تدوم ليا، وباش غير باش انني نحطها في الدار وصافي. فهمتوا البنات؟ انا هذا هو الطبع ديالي. وما نعرف واش نتوما بحالي ولا غير انا اللي بوحدي بحال هكا. المهم اختي غنصبر ان شاء الله حتى ناخذ البونج، وان شاء الله باذن الله ما بقى والو. الاخوات كانوا كتبوا لي رحنا متشوقين نشوفوا في الصالون الجديد. والله يا البنات الا انا متشوقه اختي باغا نحيد عليه باغا نفرش الصالون يا اختي. وفي هذا البرد هذا نجمع دويرتي وليني راه فوق ما جا الخير ينفع. نهار يسهل سيدي ربي الحبيب راه غادي ناخذوها اختي. راه سبحان الله ملي كتقولي تمشي تاخذي الحاجه يعني كيخرج لك بلا الاخر، وكتقولي الخير فيما اختاره الله. فهمتوا البنات؟ يعني راه كنت باغا ناخذ البونج يعني في الدخول مدراسي، ولاني كانوا خرجوا لينا هكا شي يعني شي حوايج راكم عارفين راه ضروري شي ظروف كيخرجوا لك من الجناب ايوا صافي. ويعني والفلوس ما بقاوش داكشي علاش، والحمد لله يعني راه كل حاجه كتجي في الوقيته ديالها. فوق ما بغى ربي راه غادي يسهل عليا الله وغنشري دوك البونج. ما كتبش الا ما كانش مكتب راه ما غاديش يكتب. ايوا صافي اختي هادشي اللي عطا الله. المهم هنا صافي راني مشيت اختي راكم شفتوا مسحت كلشي. دوك المعينات اللي داك القراعي وداكشي اللي كيكون وحده البوطه. وهنا صافي كنغسل البوطاجي، غسلت داك الروبيني حتى هو يعني ضربتها لهم بواحد الفركه. عزيز عليا اختي ندير انا هاد الفركه ديال البوطاجي، عزيز عليا اختي. راه غتشوفوني دايما مصوره معكم هكا حيت انا اختي كنحماق على البوطاجي يكون نقي كيشعل. ما نكذبش عليكم لحقاش البوطاجي ديال الماكله كنحطوا فيه الماكله المهم تنشقوا فيه يعني خصو ضروري يكون نقي. ما كنحملوش اختي يكون موسخ. ايوا عاوتاني ونرجع عاوتاني لواحد التعليق ديال واحد الاخت كنت سولتني شحال هادي على داك البلاكار ديال الصبابط. قالت لي اختي شحال خديتيه؟ هي مسكينه شحال هادي. وكنقول ان شاء الله غنجاوبك وكنسى يا اختي سمحي لي حتى لك كنتي شتي هذا الفيديو غير سمحي لي. وكاع الاخوات نتمنى كاملين تسمحوا لي الا ما جاوبتكمش على التعاليق ديالكم. راني قلت لكم في الفيديو اللي فات راه ما يمكنش نتفكر كلشي وما يمكنش نجاوب على كلشي. راه شويه في الفيديو شويه على التعاليق وهي غاده البنات. داك البلاكار اختي انا ما شريتوش صوبناه. هادشي باش كنقول لك اختي هانت انا راه ما كون جيت نشري غير هذوك اللي كيتباعوا كون راه تهرس لي شحال هادي مع ولادي. والله ما نكذب عليكم. الحمد لله انا منين صاوبت هذاك ديال الخشب يعني عارفه. حتى راجلي قال لي راه ما يصبرش لك هذاك، وقلت له راه انا عارفه ما يصبرش. وقلت له نشوفوا شي نجار اللي صاوب لينا زعما يكون هكا نيت داك البلاكار موديرن كما كتشوفوا يعني بحال هكا زعما بحال هادو اللي خارجين دابا ويكون ديال الخشب. وداكشي اختي اللي درنا مشينا عند النجار وقلنا ليه زعما كيفاش يصاوبوا لنا وصابوا لينا وصوبناها يمكن البنات ب 1500. المهم البنات القدامين راه يكونوا عاقلين على الثمن، انا والله ما عاقله على الثمن اختي. انا كنقول 1500 ولا 1600 ولا ما عرف 1700 في هذه الحدود هذا ما بقيتش عاقله يمكن في هذه الحدود. المهم 1500 راه كاينه. فهمتي اختي؟ ايوا واحد الاخت عاوتاني كانت سولتني حتى على هنا بعدا شوفوا البنات راه كنمسح هاد يعني هاد الفران والبلاكار وغنمسح الثلاجه وداكشي كلهم غادي نمسحهم بداك الخل ديال التنظيف. غندوز عليهم كاملين ملي غندير لهم واحد المسحه زوينه يعني الكوزينه غادي نكرمها واحد الكرمه زوينه بداك الخل هذاك. راه زوينه البنات ديال التنظيف اللي زعما اللي ما عمرها شافتو راه ديال التنظيف هذاك راه زوين.
واحد الاخت البنات عاوتاني نرجع للتعليق ديالها، كانت سولاتني على الموكيت ديال الماء اللي في البيت ديال الماء، حتى هي راه شحال هادي سولاتني. هذاك الموكيت اختي راني خديته ب 80 درهم المترو، 80 درهم المترو. طاح علينا يمكن بشي 500 درهم يمكن كامل ولا 600. انا دائما كنقول لكم قدا ولا قدا، لحقاش انا ما بقيتش مركزه والله ما بقيت. المهم بغيتو تعرفوا الثمن غادي ترجعوا للفيديوهات الاولى اللي كنت حطيت عليهم. راه المهم الا بغيتي ترجعي للثمن تاكدي من الثمن غترجعي للفيديو اللي فيه يعني جوله في بيت ما، راه غادي تعرفي الثمن. والله اختي انا المهم هادشي علاش عقلت يمكن 500 درهم باش طاح علينا، حيت كنعقل قلنا ليه 82 على 2.10 هذا هو الحساب. و80 درهم اختي المترو هذاك الموقد. المهم اختي هادشي اللي عقلت عليه، راه ما عنديش تليفون البنات. وواحد الاخت كانت قالت لي اختي قولي الاخوات يدعوا معايا راني حامله. قالت لي وحده قالت لي مسكينه، قالت لي راني يدعيو معايا راني غادي نولد في شهر 2. الله يفكك اختي على خير والله يعطيك الذريه الصالحه يا ربي كريم. وواحد الاخت حتى هي قالت لي راه حتى انا اختي دعيو معايا بالفكاكه على خير. قالت لي راه عندي 3 البنيتات والله الا راه شوفوا راني غير عاقله وصافي. قالت لي راه عندي 3 البنات وحملت الحمد لله دابا. قالت لي زعما ما كنتش كاع اصلا باغي زعما ما كانتش ناويه تحمل وحملت دابا الحمد لله. قال لك المره الرابعه وطلبوا معها قال لك يعطي ربي الوليد. الله يعطيك اختي وليد باش تخاوي لي خيتي دوك البنيتات والله يفكهم ان شاء الله. اللي حامله الله يفك على خير يا ربي يا كريم. صافي ساليت كيف كتشوفوا كوزينتي اختي ولات كتشعل، البوطه يا اختي اللي ولات كتشعل، كلشي مسحتو يعني ريحه النقايه اختي في الكوزينه هاد الساعه. المهم دوك المجور عاوتاني دوك يا رب الريشوات ديال البوطه راهم في الشرجم مشاو لي اختي، المجامر ديالهم ما عرفتش كيقولوا لهم. صافي هنا اختي كلشي ممسوح ومقاد. ها نتوما كيف كتشوفوا الارض نقيه. ايوا دابا كنتسنى اختي غير شنو غادي ندير الغدا معها، حيت راجلي قال لي غادي يجيب اللحم غادي نطيب يمكن اللحم بغا يمكن بالبرقوق ولا ما غنشوفوا كي غندير ليه. ايوا ديك الساعه عاد المهم داكشي طيبته راه غادي نشاركو معاكم. يلا خليتكم. وهنا البنات شوفوا سبحان الله المهم كديري بلان وكيصدق بلان. هنا كان راجلي قالك صافي غنجيبو شي نديرو في الغداء الحيمات بديريهم لنا بالبرقوق وهذا. قلت له صافي ماشي مشكل. المهم ملي يقول لي شنو خاصك داكشي وقلت ليه صافي المهم شنو تجيب وشنو تجيب. قالت لي ما على شنو غديروا. قلت لها شنو قالت لهم علاش ما تقوليش لي يجيب لينا زعما نديروا هكا الشوا. تشهات اختي الشوا الحال وما يشاور الهوايش هادو اختي الهوايش. وقال لي شنو قلت له شنو قال لي دابا انا جايب غير اللحم زعما هكا ديال النصيب. قلت ليه صافي الا بغيتي هذاك اللحم زعما نحيدو منه اللحيمات وداكشي وجيب للدراري شويه الكفيته دابا منين تكون زعما تقرب دوز غير هادو اللي حدا زعما غير هاد الكزاره اللي حدانا وجيب لك كفته الوليدات. قالك صافي نديروها. وداكشي اللي درنا البنات. هذوك اللحيمات هانتوما شفتوا شديتهم قطعتهم اختي هكاك كباب والكفيته هي جابها ووريت لي وجاب معايا اختي حتى ديك الحوته راكم شفتوا راني وريتها لكم. سميتها داك المهم داك بونيطو ولا ما انا ما تنعرفش سميات الحوته البنات بزاف. هذاك بونيطو يمكن. قالك اختي نديرو به الطون. راكم عارفين دابا هذا الشيء اللي ولا مطلوق على الطون. قالك اختي قالك ولا تيديروا فيه الزئبق وما كان زعما هادشي راه ولا خاطر على الصحه اختي هادشي اللي كيقولوا. ايوا المهم قالك نجربوه نديروه ريوسنا نشوفوا كي غيصدق وداكشي نيت اللي دار. المهم راه علاش وريتها لكم البنات حيت كان باغي هو اللي قلت له هو غسلها انا راني مشغوله مع هادشي. صافي هو غير شدا غير حيد لها المسارنات راه ما تحيد لها لا جلده لا والو الفوق. كان غير حيد لها غير المسارنات وغسلها وقطعها صافي ودرناها في الكسكاس وحطيناها تما كتفور. هنا البنات صافي اللحيمات راني قطعتهم. قطعت عليهم ديك البصيله شويه الربيع درت لهم غير شويه ديال الكمون والتحميره والمليح. هادشي اختي اللي درت في الكباب هو اللي درت في الكفيته. وهنايا غادي تشوفوني جبت الورقه ديال الرند نسيتها باش درتها في الماء في البرمه باش ديك الحوته تنسم شويه بداك النسمه ديال الرند. الصراحه ملي بدا يتفور جاني داك الحوت مجهد بزاف. صافي وانا نرمي ليه ديك الورقه ديال الرند وصافي. ومن بعد هنا راه صافي كنكمل عاوتاني الشغل ديالي. صافي يعني بديت كنمعس في داك اللحيمات وداك الكفيته ندخل فيهم ديك العطريه وديك البصله وداك الشيء. صراحه انا كيعجبني ندير لهم البصله كيجيو بنينين الصراحه. وصافي اختي وكندير نعمر القطيبات وغندير دابا راه في هذه اللحظه هذه راه المجمر درناه في
في الشرجم، درنا ليه الفاخر وداك الشيء ودرناه في الشرجم باش يبقى ضاربو البرد باش يشعل لينا. وصافي دابا راه غنجيبو باش نحط عليه نيت باش غادي باش نحط عليه اختي ديك الشويه. اختي سمحوا لينا اللي شهيتها تسمح لي والله العظيم البنات. المهم راه قلت لكم كنشارك معكم اختي داكشي اللي كندير في نهاري. والهوايج اختي هادو راه تكوني سبحان الله كاع ما ناويتي كتزقي في جهه اخرى. هنا غنوريكم الحوته البنات. هانتوما شفتوا قردنا على 3 وصافي. وهنا راه قريب يطيب، حيت خليناه تما يعني كيتبخر. ما سلقناه ما والو، درناه يتبخر من الاحسن البنات. ومن بعد راه دابا نوري لكم فاش غادي يكون قريب يطيب. راه غادي نرجع ليه وغندير فيه نخشي فيه الموس ودغيا غادي يهبط ليا داك الموس. دابا ها هو غنرجع ليها البنات عاوتاني. ها انتم البنات راه طاب تبارك الله صافي ودغيا كيطيب. راكم عارفين الحوت يعني ما خصوش شي مده طويله، ما تعطيوش الطياب عاوتاني بزاف حتى ما يبقاو فيه منافع. صافي هنا في هذه اللحظه هذه غادي نطفيو عليه وغادي نحيد ديك الولاقه وغنحطو في الشرجم يا البنات. غندير له واحد الطبسيل تحت الكسكاس ونخليه في الشرجم باش ينشف ليا من داك العرق وداك الماء. وخليته دابا في هذه اللحظه باش كينشف. وهنا انا جيت نقطع اختي البصيله وما تيعجبني انا نديرهم هكا نرافق بهم هكا الشوا كيعجبني الصراحه. ولكن للاسف الفخر صافي غادي يطفى عليا وما غاديش يتشواو ليا مزيان وغنحطهم اختي بحال هكاك. قلت لهم ما غادي ناكلهم بحال هكاك ماشي مشكل حيت هما ما تياكلوهمش، غير انا اللي كتعجبني ديك البصله ومطيشه. كنحسب راسي راني في السوق. صافي هنا حطينا الغدا اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. البنات هنايا راني حيت لهاديك بوني طوه بوني طوه انا قلت لها حيت ليها كاع دوك العظيمات ديالها والجليدات. هانتوما جليدات والشوك ديالها وكلشي حيدته خليته تما في الكسكاس نغسلو. هانتوما تبارك الله شوفوا الهبيرات. دابا انا جبت هذوك القراعي هما اللي غنديرهم فيهم. راه غادي تبارك الله راه كنظن غادي يكفوني دوك القريعات ولا ما نعرف. المهم انا جبت هذوك ونشوف الا كفاوني هذيك، ما كفونيش ندبر على شي قريعه اخرى حيت ما بقاوش عندي. ايوا صافي المهم دابا غادي نديرهم في القراعي ونكب عليهم الزيت. وهنا البنات صافي غادي نبقى نرد غندير داك الطون كامل غنديرو في القريعات. المهم غير غادي هاد الطون هذا غادي يهز لي غير دوك 2 قريعات الكبار صافي. وحده غادي تعمر مزيان وحده لا. ديك الحوته تبارك الله دارت لي اختي 2 قريعات. ايوا المهم الحمد لله ماشي مشكل. غادي نجربوها اختي. وانا ما نقدرش نقول لكم شي حاجه لحقاش باقي ما حليتش عليه. بغيت نخليه واحد 4 ايام بحال هكاك عاد نحل عليه ولا 5 ايام وباش نقول لكم النتيجه كيفاش غادي تكون. هو الصراحه منين فورناه شوفوا راه رشينا عليه غير المليحه ملي كان كيتفور. والصراحه نقبنا منه دقناه نشوفوا زعما المذاق كان زوين يعني مملح. غير هو شي شويه كثروا شي شويه مليحه حيت مع داك التفوار كيهبط ديك الملحه ما كتبقاش بزاف. وانا هنايا راه درت واحد شويه زدت يعني دقتو بان ليا راه مسوس وانا نزيد ليه عاد باش بديت نديرو في القراعي. وصراحه كان بنين ما بيش. ولكن حنا دابا ملي غنديروه في القرعه وغنسدو عليه مع الزويته عاد غنشوفوا. المهم غنديرهم في القريعات وغنزيد معاهم الوريقه ديال الرند وغنعمرهم بالزيت حتى الفوق البنات حتى الفوق. هنا كنت قلت لراجلي زعما نديروا ليه ديك الطريقه اننا نشطوا الهبره ونديروها في الكوكوط مع الزيت ونشعلوا عليها نطيبوه زعما في الكوكوط. قال لي لا، قال لي هكاك راه كيولي حوت مقلي. كاين اللي ما بقاش طون زعما بحال هكا يجينا معلب. قال لي هذاك راه ولا حوت مقلي ملي غنديروه في الكوكوط مع الزيت ونسدو عليه. قال لي بهذه الطريقه غادي يجي زوين. يا وقتها انا تبعت اختي الطريقه ديالو وصراحه سهله راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. راه كتشدي الحوته صافي كتنقيها وديريها في البرمه تفور وفي ملي كطيب كتحيدي لها الجليدات والعظيمات وديريها في القراعي وديري الزيت. غير هنا ما كانش عندي دوك المزيودات الحار ما كانوا عندي كون زدتهم والحامض حتى هو ما كانش عندي كان عندي كون زدت طريفات الحامض يجي داك الحوت محمض. ولكن المهم ما كانش عندي صراحه. بغيت نقول لكم زعما حتى نجيبو ما بقى ليا ما نجيبو. دابا حيت سديت عليهم ما بغيتش نحل عليهم صافي. غنسد عليهم البنات نخليهم واحد 4 ايام ولا 3 لا 4 ايام 4 ايام بحال هكاك وعاد نعطيكم النتيجه. اختي القريعات ديالك كيبان في المنظر بعدا راه تيشيو. ايوا المذاق راه مازال ما دقتش البنات نقول لكم اللي كاين. واش نيت كيجي نيت بحال الطون ولا كنظن غيجي بحال الطون. راه قلت لكم راني دقتو كاع في الاول مازال ما كانش الزيت صراحه مذاقه مزيان صافي اختي. المهم غادي نخليهم هنايا وغادي نمشي ندير لهم اختي العشيوه. ضروري العشيوه اختي بغاو اختي ندير لهم لي باط. هنا كيف كتشوفوا
ها هي درت لاصوص في الكوكوط. من هذوك اللي كنت صاوبتها البنات، شديتها درتها في الكوكوط، زدت عليها المليحه، زويتها شويه البزار صافي. وهنا غنزيد شويه الربيع. انا ما كنديرش العطريه في لي بات، كندير غير البزار وصافي والملحه وورقه ديال الرند، راني نسيت ما درتهاش، راه دابا نديرها حتى هي. صافي غادي ديك المطيشه تقلات، غنزيد عليها الماء طايب، وغنزيد لاختي لي بات غنخلي نزيد عليها لي بات اللي غندير، وما غنسدش عليها الكوكوط. انا ما كنسدش الكوكوط، كل خطره كنجي كنحرك فيها باش ما تلصقش ليا، حيت الا زدينا الكوكوط تقدر تلصق لينا ديك لي بات. انا كنخليها هكاك منفسه، كل خطره تنحركها حتى طيب على خاطرها. كتجي صراحه زوينه بحال هكا. انا راجلي كيبغيها بحال هكا، تيحماق عليها بحال هكا. عكس بنتي كتبغي لاصوص بوحدها ولي بات بوحدها. واختي ولاني ما عرفت اختي لما نشد الخاطر، اختي نشد الخاطر الراجل اختي حتى انا كتعجبني صراحه هكا، كتجي زعما طايبه بديك لاصوص ديالها، مشربه بلاصوص ديالها، كتجي زوينه الصراحه. انا كتعجبني هكا الشعريه بمطيشه لي بات بحال هكا. المهم كيعجبني هادشي يكون طايب بحال هكا. ايوا صافي هنا راه سديتي عليها في هذه اللحظه هذه، هانتوما كيف كتشوفوا صافي راه طابت. وزدت لها عاوتاني واحد الرشيشه ديال القزبر، كتجي بنينه يا البنات والله الا. ودرت واحد الطويمه نسيت ما قلتهاش لكم، ديال البنه، حيت اختي ما درت فيها لا الحيمات لا والو اللي غيبنوها نيت بزاف. درت واحد الطويمه واخا ماشي صحيه، ولكن المهم جات اختي لي بات بنينه وزوينه. صافي اختي غنحط لهم اختي في الطباصل ديالهم، وقالت لك ما اختي رشي لينا واحد شويه الفرماج الاحمر من فوق لي بات. قلت لها صافي ماشي مشكل، رشيت لهم اختي الفرماج الاحمر وصافي. هذه هي العشيوه ديالنا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. كيكون الفيديو ديالي سال هنايا، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، ونقول لكم بسلامه عليكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.